اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أزواجنا. اللهم بارك لنا في آبائنا. اللهم بارك لنا في أمهاتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أزواجنا. اللهم بارك لنا في آبائنا. اللهم بارك لنا في أمهاتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أزواجنا. اللهم بارك لنا في آبائنا. اللهم بارك لنا في أمهاتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أزواجنا. اللهم بارك لنا في آبائنا. اللهم بارك لنا في أمهاتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أزواجنا. اللهم بارك لنا في آبائنا. اللهم بارك لنا في أمهاتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في أزواجنا. اللهم بارك لنا في آبائنا. اللهم بارك لنا في أمهاتنا.